يابا السلام عليكم. وعليكم السلام يابا. شني شكو دق علي من الصباحيات؟ خب ماكو شي. اني اريدك بسالفة، تعال بسرعة. ولك يا سناك يا جزار، اشرب شاي. انشب راسك يقول طوبة كاور، عوف الشاي وتعال. بعد ما اجي ابن الزقه. او هاي فوقالك، تعال ابو الوسخ. يلا منتظرك بسالفة، تعال بسرعة، جيب ال bandage وتعال. يلا شرفك ماكو بس اندومي. انت غبي وهذا ال bandage. وشلون اجيبه يعني؟ لك انت فاهم، جيبه بسيارة وتعال. ما اعرف اسوق. لك من امي داك ها وامي دا طبوك بالتين. اركب بايسكل وتعال بسرعة. لك والله اريد اروح البيت اخذ استكان شاي. لك وقت شاي هسه خرب بيك. لك البراسيتول وينه؟ ولك ابن الدرام شو تسوي البراسيتول؟ خب ما تريد تكبسل. شوف الفاهي، ولك راسي يوجعني. وانا شو علي براسك؟ مو قلت لك تعال؟ شو اسوي هسه؟ من خرب بيك، جيب ال bandage وتعال، لا لعب الحذاء مالي على ظهرك. خوش.